عندكش الفرنسي وبغيتي تبان واعر في الفرنسي، هذا الفيديو غادي يساعدك باش تطلع النيفو وديباني راسك. y compris y compris y compris هذا التعبير هذا تستعمل بزاف في المحادثه اليوميه في فرنسا، وتنستعملوه كذلك في المحادثه ديالنا بالدارجه، تندخلوه في سياق الحديث، تنقولوا مثلا y compris كذا كذا. حنا غادي نزيدو نشوفوها اكثر ونزيدو نفهمو. تنقولوا y compris ou bien تنقولوا tout compris y compris ou bien tout compris. بالعربيه نقول ومن ضمنه او من ضمنها، يعني على حساب واش المذكر او المؤنث، يعني بما فيه بما فيه. نشوفوا واحد ليكزامبل. Tout est compris dans le coût total de 3000 dirhams. Tout est compris dans le coût total de 3000 dirhams. يعني 3000 درهم داخل فيها كل شيء. فوالا 3000 درهم هاد لو كو توتال داخل فيه كل شيء. مثلا نقولوا نتايا تتبيع وتشري مثلا في الماتيريال انفورماتيك، هادشي ديال الحواسيب وهادشي ديال المعلوميات او المعلوميات. فوالا انت تتبيع وتشري في هذا الماتيريال، يجي عندك شي واحد يبغي يشري ان بيسي، غادي تقول ليه غادي تقام عليك هادشي ب 3000 درهم. يقول لك واش 3000 درهم داخل فيها كل شيء، يعني داخل فيها لي زاكسيسوار، واش داخله فيها حتى لانستالاسيون؟ تقول ليه بيان سور مسيو tout est compris dans le coût total de 3000 dirhams. 3000 درهم داخل فيها كل شيء، داخل فيها لي زاكسيسوار يعني لا سوري والكلافيي، داخل فيها هاد لي زاكسيسوار، وداخل فيها حتى لانستالاسيون. أو تقدر تقول ليه باختصار y compris tout est compris y compris l'installation y compris les accessoires. هنا فين تنستعملو هاد التعبير هذا y compris، يعني غادي تستعمل هذه يعني لو فرونسي براتيك، هذه هي لو فرونسي اللي غادي تحتاجها في الحياة اليومية ديالك، ويعني واللي غادي نوعا ما تختصر لك الكلام كما قلنا y compris l'installation y compris les accessoires. فوالا يعني هذه هي لو فرونسي براتيك اللي تحتاجها في الحياة اليومية ديالك، يعني سواء مثلا يعني هنا في المغرب او مثلا في فرنسا او هذه. Compris signifie ici qu'un élément ou un sous-ensemble fait partie d'un ensemble plus grand. يعني كما قلنا يعني ان élément يعني واحد العنصر او ان sous-ensemble ولا واحد يعني نقولوا يعني واحد العنصر اللي صغير داخل في واحد العنصر اللي كبير، يعني بحال اللي قلنا بي سي يعني هذا لونيتي سنترال وليكرون، هذا هو نشبهوه بلونسومبل لو بلو غران ياك، وداخل فيه او دوك لي زاكسيسوار داخلين معاه. لي زاكسيسوار هما لو سوز انسومبل داخلين مع لونسومبل اللي كبير، مع العنصر اللي كبير اللي هو l'unité centrale et l'écran. Le pronom y renvoie à l'ensemble y compris، يعني ديك y يعني هي اللي renvoie à l'ensemble اللي كبير. نزيدو نشوفو un autre exemple. L'annuité est à 21 € par personne, y compris le petit déjeuner. L'annuité est à 21 € par personne, y compris le petit déjeuner. مثلا انت تمشي عند لوتيل، مشيتي لشي مدينه وبغيتي تمشي لوتيل، غادي تمشي عند لو ريسبسيونيست، يعني هذاك اللي تيستقبلك في لوتيل تيتسمى لو ريسبسيونيست. غتمشي عنده تقول ليه بشحال مثلا الغرفه عندكم، غيقول لك لا نويتي اي ا 21 €. الليله لا نويتي الليله راه ب 21 €، 21 € par personne لكل فرد او لكل شخص، y compris وداخل فيها
هذا الثمن داخل فيه حتى لو بوتي ديجوني، داخل في هذا الثمن هذا داخل فيه حتى الفطور الصباحي. فوالا، بالعربية نقول الليلة مثلا في فندق، يعني ذهبت لكي تحجز غرفة في فندق، فالموظف في الفندق يقول لك لا نويتي، يعني الليلة ب 21 يورو لكل شخص، ومن ضمنها أو بما فيها أو من ضمنها، يعني ومن ضمن هذا الثمن y compris le petit déjeuner، ومن ضمنها الفطور الصباحي. يعني الفطور الصباحي يعني داخل في هذا الثمن، في 21 يورو. Ce tarif comprend le petit déjeuner ainsi que l'accès Internet dans la chambre. يعني نفس المعنى. Ce tarif comprend. Ce tarif يعني y compris le petit déjeuner ainsi que l'accès Internet dans la chambre. يعني هذا الثمن داخل فيه الفطور الصباحي وكذا ainsi وكذا، يعني يعني الويفي او لاكسي انترنت، يعني عندك حتى الانترنت في الغرفه ديالك دون لا شامبر. وهذه تلقاوها في المحلات تيكونوا كاتبين اوفير tous les jours y compris le dimanche. يعني حنا تنحلوا يعني طيلة أيام الأسبوع y compris بما في ذلك يوم الأحد. يعني معروف بأن يوم الأحد يعني كل شيء تيجلس فيه مثلا، ولكن هذا المحل غادي هذا لو ماغازان تيكتب اوفير تو لي جور، يعني حنا حالين في جميع الأيام y compris بما فيه يوم الأحد. هنا تيزيد يأكد بأن يوم الأحد راحنا حالين y compris ومن ضمنه أو بما فيه. ouvert tous les jours y compris les jours fériés، يعني حنا حالين في جميع أيام الأسبوع، يعني المحل مفتوح طيلة أيام الأسبوع بما في ذلك الأعياد les jours fériés، وهما الأعياد les jours fériés الأعياد. et voilà.